ولهذا وتنوير الراي العام، هذيك الهضرة ديال تخرج العينين راه ما منا حتى شي حاجة، راه كلشي باين. وطبق لك تبغى دير شي حاجة طبقها، ما تبقاش داوي خاوي وكتحرش في الدراري الصغار. ورينا انت شكون، والرجال يحكموا بيناتنا في سباته. خلينا في هذاك من هذيك الهضرة ديال ديك الذباب الالكتروني اللي محرشهم عليه. حيد السلام عليكم اخوان، تنويره للراي العام وداك الشيء باش نساليو هذا الموضوع، حيت ما بغيتش نبقى نهضر فيه بزاف. الا كان شي نصب ولا شي حاجة واخا مرحبا، جيب لينا الضحية نشوفوها هي والادلة ديالها، ونشوفوا فاش نصبت عليه، واللي كيتسال شي حاجة يبان، نشوفوا هادشي كامل. وهذوك les vidéos اليوتيوب واحد 25 مليون Google AdSense زعما ما خلصات والو، حيت انا راه ما شديت والو. ودوك les abonnés اللي تزادوك ملي بديت كنحط عندك الدياسك، يلاه statistiques ديال اليوتيوب يكذبونا. مرحبا، جبد لينا مني حليتي la chaîne حتى ل 2016، ورينا les abonnés اللي كانوا عندك، ومن 2016 لوراها شحال ديال les abonnés ولاو عندك. ماشي مشكل، هادشي كله هانيه. Plan اخر، هذوك les discours sentimental soi-disant اللي كنت كنهضر بهم انا وياك، حيت كتقول لي انت بحال خويا الصغير وباغي لك مصلحتك، وانا كنت كنقول لك انت راك خويا الكبير الى اخره، وكنهضر معاك شي حوايج اللي هما personnels. OK، غتجبدهم وتوريهم للناس، هادي راه ماشي رجوله. و en général داكشي les personnel ما بغيتش ندخل فيه، حيت هادو ماشي فعايلي، ماشي فعايل ديال الرجال en général. والدراري اللي كنتي معاهم واللي تشدوا بسبابك وانت علقتي وخليتيهم، راه واحد منهم كان تيعيط ليا وتيخوي لي المزيوده، لانه فقد الامل، لقى راسو بوحدو في الحبس. راه normal يقرب داكشي كامل اللي كان تيوقع مني انا ما كاينش. المهم هادشي كامل ما عنديش فيه ال problème انا نهائيا، كل واحد الله يسهل عليه، وكل واحد تيتحمل الاختيارات ديالو وتيتحمل المسؤولية ديالو. وبالنسبة نقدر نقول لك حتى دابا كاين احتمال كبير انك تنوض سيدي وتحرش واحد الجوقه ديال بنادم اللي غادي يجيو يبرزطوا لي الحياة الشخصية ديالي. انا بوحدي غيجيو ليا جوقه. ليه في فرنسا هما مشدودين هنا في المغرب، اش رابحين معاك ما عرفتش. المهم ليه في فرنسا هما مشدودين هنا في المغرب، اش رابحين معاك ما انت راك عارف. نسيتي خويا زكريا جدني بحدا الدار، شوفوني معاك احترموني شوية. نسيتي هاد الهضرة هادي، نسيتي كنتي كتجي انا ناعس تبقى بارك في الشمس بالسوايع، تحشم تقطع في القلب. دابا وليتي كتقول لي بين لي سباته، تحولتي وليتي كتسحب راسك خويتي سباته من عجيب. كون ما عبدو ربيه كون راك باقي معلق في داك الشرجم ديال الكرير، ولا باقي كترابي في ماكدو. نسيتي كنتي كتفيق الصباح خويا زكريا شبالك في الحطه، les textes الاولين ديالك انا مكوريجيهم لك كاملين، كذب في هذه شي يقول ما كايناش. وليتي كتقول لي بين ليا، انا غنبين لك، لبس نظاظرك. واخر حاجة شد طريقه وحده، يا اما بين ليا يا اما المخزن، انت حيت كتهضر عليهم بجوج ما عرفناكش علاش كتهضر، ماشي؟ ولا عقلتي راه قلت لك في 2017 هذه غتكون عاقل عليها، قلت لك من هنا ل 2020 حتى واحد ما غيبقى يحمل دير امك في المغرب. عقلتي؟ انت عاقل، اش كنتي شهب؟ قلت لك حتى واحد ما غيبقى يحمل دير امك في هذه البلاد هذه، قلت لي هانيه everything about money. عقلتي؟ فاصل على كرك دابا. كتحشمش اصاحبي وكذاب وباقي كتكذب. AdSense تي ماكس لا stream ماشي ديالك، ساسي داي Royalty Forever وطابانكا ماشي ديالك، وحده ابيض وكحل وحده ما عقلتش ديال من، يعني 0 درهم. ما تهضرش على ال AdSense. قلت لي حكا les followers تزادوا ب 2016، انت كامل دوك les followers ديالك تاع 2017 ديالي، حيت la chaîne ديالك ما كانتش، لحتي اربعة تراكات عندي حتى وليتي crédible، بنادم عرف que tu existes، حيت انت inexistant، tu t'existais pas، t'existes toujours pas. عاد لحتي ال chaîne ولا حتى عندي درت لك la promo et cetera. تقدر تكون عاقل حيت انت amnésique شوية. قلتي لي شي حوايج personnels ماشي رجوله، ماشي رجوله. انا باقي ما جبت حتى حاجة personnelle وما كنجبدش داكشي personnel. وبما انك انت ماشي راجل، حيت انا عارفك انت ماشي راجل وانت عارف راسك ماشي راجل، يعني اي ماشي رجوله تستعمل في حقك او ضدك حلال. سمعتي؟ انا ما غنديرش معاك هادشي، انا غنتسنى تنشدك نتلاقى انا وياك في باري ولا في برشلونة ولا في كازا ان شاء الله، وغنشوفك واش تهضر بحال هكا. تلاح. ها انت شوف، كتبقى تدور تدور وكترجع لطبيعتك، داكشي ديال القحاب فيك تخوار. بغيتي تزاركو في سيبيكا، صيفطتي الدراري للحبس، عيط ليا واحد ما باش لي الامل، بان لي الامل فيك انت. هذاك قويويد وعارفك قويويد بحالو ويحبك، حيت اللي غيعاود لك العسران وقويويد، فهمتي؟ ثاني حاجه، هربان داخل في شهر 8، في شهر 10 وفي شهر 3، كون بغاوني غيشدوني، فهمتي؟ ملي كنتي كتجي كتنعس على كرشك كتقبعها في الفيلا كتاكل وتشرب هاني، هذيك الساعة ما كاينش مشكل. اودي بنتي ليا كدور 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 وكترجع déclarer المخزن. سد الزكوك الا ما باغيش المشاكل، ديها في كرك، سكوت سكوت كيما كدير فاش كتهبط من الطوموبيل، سكوت مابقاش تهضر، ديك الساعة ما غيكونش عندك.